السلام عليكم ورحمة الله. عبد الواحد عايدة إيموبيليي. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنقدمو فيه برودوي من غير لي زابارتمون. عندنا دي رولو تيران في جديدة، وانا اللي نقدموهم بواحد الطريقة نتمنى تعجبكم، وفي نفس الوقت المعلومات هي توصل. واللي يبغى شي حاجة مرحبا، حتى اللي عنده شي بقعة يتصل بينا وما كاين حتى مشكل. هادو ديالو تيران عندنا في مدينة جديدة. هذه هي مدينة جديدة. بون، ديال لو تيغان عندنا ديال لو تيغان د فيلا، و ديال ار بليس دو، وديال ار بليس كات. بالنسبة للفيلات عندنا في البستان. في البستان هو هذا، كتكون هذا هنا لا فاكولتي، كاين كروند اوبيتال. هنا بين لو بريزون و لوبيتال كاينه واحد الطريق، ياك كاينه هاد لوتيسمون هادي. هنا تتبان بان مازال فيها الاشغال، ولكن راه واجده ولي تيتر واجدين، راه الاشغال سالات لان جوجل ديما تيبين تصاور قدام. هذه فيها دو لو تيران ديال الفيلا، لي تيتر راه ديسپونيبل. الثمن ديالهم تقريبا تيتراوح بين يعني الثمن النهائي تقريبا هو 5500 درهم متر كاري. فيهم 200 مترو او 202، يعني على حسب المتراج اللي عندك. هذا بالنسبه للفيلات. دوطخ بروبوزيسيون عندنا في بنو باديس. بنو باديس عندنا فيلا ديال 336 متر. 336 متر كاينه في بنو باديس، في هاد لوتيسمون هادي. هنا البلاصه فين تيدوزو البيرمي راه معروفه، قريبه قريبه لكلينيك بنو باديس. فيها 336 متر، الثمن ديالها 500 او لا 5800 درهم المتر كاري. 5800 درهم متر كاري تقدر تكون فيها شويه ديال النقاش. مرحبا، هذه لا دوزيام بروبوزيسيون. بالنسبه لي زير بليس كات عندنا في حي المطار. عندنا في حي المطار في هذه البلاصه هذه. هذا هو حي المطار، تيبان من الشكل ديالو على شكل المطار. حي المطار. هنا الدوره اللي تدور ترجع للمرجان، المرجان ديال الجديده هو هذا. هنا شارع جبران خليل جبران. كاين هاد لوتيسمون هادي. هاد لوتيسمون هادي فهادي لوت ار بليس كات. مساحات مختلفة وأثمنة مختلفة، يعني اللي تهتم بليزيموبل ار بليس كات راه عندنا البرودوي. مرحبا، يجي ويتصل بينا، ما كاين حتى مشكل. مرحبا بكم. كاين حتى لي زار بليس 5 غتكون مازال ديسپونيبل، واحد طولو تقريبا. كاين في هاد البلاصة، هادي الدائرة الوسطانية ديال حي المطار، جردة كبيرة. هادي لا كلينيك. لا كلينيك، الكلينيك اللي كاين في حي المطار راه هو هذا، ياك. كاين هاد كاين هنا عندنا واحد دولو تيغان في هاد البلاصة هادي بالضبط، في هاد البلاصة. ار بليس 5 الثمن ديالهم تقريبا اللي هو 7000 درهم بور لو متر كاري، 7000 درهم متر كاري. هادي لا دوزيام بروبوزيسيون في زير بليس 4. وكاين عندنا دي زار بليس 2. لي زار بليس 2 كاين في هاد لوتيسمون، اللي تيعرف لوتيسمون سميتها العالية، حتى كاينه في طريق مرجان. هذه شارع جبران خارج جبران، كافي مارشال، الطريق اللي تترجع للمرجان هنا في حي المطار. هنا لوتيسمون سميتها العالية. كاين حداها دي لوت تيغان ار بليس 2. الثمن ديالهم مناسب في هاد البلاصة هادي، الثمن ديالهم مناسب. لا، هو في هاد البلاصة هادي بالضبط الثمن ديالهم تما مناسب. اللي تيبغي الار بليس 2 سواء لانفستيسمون ولا سواء السكنة. اذا هادو من بين لي بروبوزيسيون اللي عندنا واجدين، لي تيتر ديالهم كاينين موجودين. وكاين دي لوط تيغان اللي هما في كور دو ريزيرفاسيون. عندنا شي حاجه قريبه لحي المطار. لومبلاسمون ديالهم راه زوين. الاثمنه ديالهم راه تقريبا ثمن السوق مناسب، ما كاينش المهم ثمن مناسب. وشويه ضروري ما يكون فيه شي شويه ديال النقاش. ار بليس 2 تقريبا الثمن ديالهم راه فيكس، اللي هو تقريبا شي 8000 درهم ولا 8100 درهم متر كاري. ومرحبا بكم، نتمنى هاد الفكره هادي ديال هاد
اننا نلونسيو هذا البرودوي ديال لو تيغان بهذه الطريقه هذه تعجبكم. ونتمنى اللي عنده كاع شي بقعه بغى يبيعها ولا شي حاجه يتصل بينا. احنا في الخدمه، والمعامله ديالنا راه مزيانه. نتمنى نكونوا على حسن الظن ديالكم. شكرا.